أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بابا سيدنا أحمد جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات کو صلی اللہ علیہ وسلم الصلاة والسلام